السلام عليكم خاوتنا. قدر الله خونا دار accident وعندها عام هي مقاريه، جات لعندنا اليوم باش نريباريوها، نعطوها بخدمة نقية، خدمة قانون. كي يكونوا راكبين نلقاوه مايل la droite، نشوفوا هكا نلقاوه مايل sur la gauche. هاد الكادر داخل في الكورسانه، الضربة راهي هنا، شوف tapis راهو مايل، جات من التحت هنايا، وعندنا ضربه واحدة اخرى الفوق، هنا راه مقوس وهنا لتحت راه مقوس، تسمى راه مقوس من التحت وراه مقوس من الفوق وراه مايل، فيه شوية خدمة لازم له اتقان في العمل. voilà، ماشي يضرب برك، ماشي يخدم برك، ماشي اللي كيدير برك. شوف هنا وتعوج amortisseurs مطرطقين كما كتشوفوا، ال support مطرطق ما قدرناش نركبوه، ديمونطيوها pièce par pièce، نحو الموتور جهة، نحطو الكادر فوق الطابله، ال guide تاعو يتعاود، fourche jeu direction، les plongeurs اللي هما les amortisseurs avant، l'axe de roue avant راح له، les roulements يتعاودوا، support moteur يتعاود، les silentblocs يتعاودوا، les amortisseurs arrière يتعاودوا، ال guide يتعاود، اللي هو الكادر تاعها في ال moto تكون حساب منه من نيما نشوفوا المفتاح الا راهو عنده، نضربوها ان شاء الله خدمة نقية. نبداو في ال démontage وال carton تاعنا، حاجة اللي نديمونطيوها نديروها في الكارطون باش ما يروحناش والو. تكونوا بزاف موطوات هكا في الخدمة، عباك كي ديمونطي وتحط ديمونطي وتحط يتخلطوا لك اللوزات، لازم يكون عندك كارطون تخدم فيه، تحطو حاجة اللي ديمونطيها تحطها في ال carton. Voilà خاوتنا ال S ديالنا خدمة نقية ب un bon nettoyage تاع كلش. voilà شوف carénage جديد في الكحل، هاوليك من l'arrière كيفاش راهو، هذا من l'arrière خدمة نقية، كل حاجة في بلاصتها، carénage ركب direct، ها الكادر ديالنا في بلاصتو، الجبيد ما تجبدش، عاود لها فرشه جديدة، les amortisseurs جديد، الجبيد ما تجبدش، خرجت حساب تاع الروادي كيف حساب تاع الكادر كيف خدمة غير نقية. كي تخدم خدمة نقية ما تخافش، شوف كلش في بلاصتو شريك، كلش في بلاصتو. voilà ها كلش في بلاصتو، ما تجبد ni à droite ni à gauche، في بلاصتها ما شاء الله. هكذا نعيطو مولاها يجي ريكيبيريها ان شاء الله. نتلاقى ان شاء الله مع فيديو جديد. دوكا عندنا ال SR هذا انا طلعناه فوق الطابله، فيه support moteur شوية معوج، انا نريكليو هنا في ال fixation تاع ال tapis، fixation تاع les ailes de table. هذا كان فيه هنا redressage لتحت لهنايا، حسابو كيف كيف او تريقل على الحلة وعلى ال côté، c'est bon c'est réglé. La finition تاعنا لازم كي تحط ال tapis ربع بولونات يبانو بعينك، ماشي تجبد وتزير ودير، l'essentiel كل حاجة في بلاصتها، خدمة نقية شريكي. وهاد la soudure هادي ماشي زعما هي اللي شاده الكادر، هادي fixation برك تاع ال tapis، تتسوي كي تسودي هنا سودي على روحك. الواعره كي يكون هنا مقسوم ولا يكون هنا مقسوم ولا هذيك هي الواعره. خاوتنا كي نفينيوها ان شاء الله انا نوريكم ال résultat. السلام عليكم.